وفوقها قاعة تاع ماء، تاع ماء سعيدة. اييه، سعيدة نتاع مسعد ولا حيه. ايه، جيت نمشي انا، نمشي هاك هاك هاك، بعد زلق كي زلق ضربت الطابله بركله، تطير القرعة في السماء، تضرب دور دورات القرعة في السماء، يفتح ال bouchon، طحت انا كيما هاك، وتجي القرعة في المتر هكذا. عاد قاعد كده هاك. هذه في المنام ولا حقيقة؟ لا لا، حقيقة ابوي، حقيقة. شنو هي؟ حقيقة. ضربت الطابله. ايه. كيما الكابتن ماجد. ايه. ضربت القرعة زوج دورات. ايه. وتفتح ال bouchon بقدره السميع العالي. ايه. ها. إيه. وتقلبت القرعة. إيه. على فمها. على فمها. نعم، على فمك. ايه. شرب قطعه قرعه كاع راح. هذه شربت القرعة ماشي قطرة، وهذه ما فيهاش الهند، هذه فيها فتوى اخرى، هذه فيها فتوى اخرى. نروح المفتي. ما لا مفتي لا والو، عليك وعلى الصين الشعبية. نخدمها انا الصين. ابدا وكل بها بن عمي. ابويا خلص لي 60 مسكين. مين خلص لك 60 ما 60، انت منعتك فيك حق ربك، انا خرجت الجان اللي راه فيك. هذا عاد دراهم ابوي، صندوق لاصرا هذاك اللي داير فوق الخشاش تاع الشعير، صيدي لاصرا. قرب وراك عاد مشى عندك كرسي. اقول لك عاد ما يسكرش بالدراهم، ضل ترص فيها ابوي عاد. خلي عليك. عاد يضيع راه من تحت. كبر انا عارف القورة توكا. عاد يخرجوا حجم. يخرجوا حجم والله لو كنا نقسم حق ربي قالوا زوج قراطيس بين العينين نكمل. لا ابوي هذا عاد الدراهم ما خلص 60. لا 60 اول وين طير. ولا دور فيا دوك انا، لا دور فيا. ها مشيت للمفيد. تشوف الحلقة. ابو راك ديم حي ابو ديما حي هي حمراء ابويا. حمراء بها العود باين طنجوه. ابو راك تقول له خذها تاع زلميت. ربي شنو لك حال مع الاصفار مع والو سيبورتي مولوديه ولا شنو كاع حمراء. هي ولاد هاي. ولاد هاي بس صفرا اللي شنو. صفرا تدخل تبعه خلاص. خليناش ندخلوا في التفاصيل. بس انا تاع وقت فات تاع فريد اطرش نتاع. هذا من جماعة فريد اطرش. ثاني تاع الكول انا من شنو؟ عندك شفت من العيال اللي قالوا وش راك تحب؟ عندي واحد المسألة. العيال ده. ما انا عيطت والو. انا عندي واحد المسألة خير ان شاء الله، شاهي عربي. ايه؟ شاهي نكمل نص دين. مثل راه عندك النص الاول، راه عندك تعديل. ضامن لك النص. عندي نص واحد اخر راني دا نكمل. ايه معناها نديرها بحاجة ولا تريد؟ مش بحاجة والو، هذا الواقع. الواقع مالك عارف شنو هي؟ ايه. يا بوي. ها. والله من غير ذاك النهار الامام تاع الجامع اللي مساميني يبرع. ايه. قال ما يتبع خاصنا فراش، احفر من فراش اجر ابوي. كمل قاعد نصف كمل الدين كامل راك تكمل. شو احفر؟ احفر من فراش ابوي. للجامع. انا بدينا نحفر فيك. خمسين نصف الدين. فراش انا نحفر. هاو موالين الخير راهم ياسر. موالين الخير راهم ياسر. ما لا اصبر نصف الدين. كنا قريناها ابوي في ها شوف لا بديت شوية في الطبيعة.